بغيت غير شي نهار ندخل للدار وما نلقاكش مخشيه في هاد الكوزينة الشاف. ما يغسل الماعن، دوز غسلهم. غادا نديرها هنا ونضرب انا ومروان. راجلك ذواق ما فيهاش. غنلبس الزرقاء وقولوا لي اين وحده. هذه فتحات لك وجهك. دابا انا حرت. ما تبقايش تلبسي الالوان الغامقه، الالوان اللي ب 300 ولات ب 150 واللي ب 200 ولات ب 100. هرس ديك ثمن الجمله. زوين هذا. ايوا شتي، ايوا شاف ليالي، بارك عليك، ارتاحي. قسما بالله راه باين لك العيا في وجهك، سيري ارتاحي. هو راه ضروري. وغير سيري، happy Women's Day. بسم الله، تبارك الله. ايوا لا تقولي نسيتك ولا شي حاجه. نسيتيني صراحه. لا لا، والله ما ننساك. ما فكرتينيش في عيد الحب. قسم لا، وعيد الحب راه كان عندنا ديك الساعة انشغالات، ماشي مشكل، انا عوضتها لك في اجي نشوف شنو جبتي. يا لالا. انا نشوف شنو جبتي ليا، تبارك الله. ولكن فين غادا ندير هذا الشيء؟ بغيت غير نعرف، راه الماريو عندي صافي تستوكا. ايوا لالا، بالصحة والراحه. بسم الله، اللوينات، هاي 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 هاي. دابا جايب كلها وحده، ما جبتيش لي هاد المرة série فيه كاع الالوان. لا لا، دابا هذه كاين بزاف ديال السيريات. قالت لي بخصوص رمضان، قلت لي داكشي اللي كيتمشى واللي كيتطلب. هذا هاي هاي، نريد اللون حمر، ماشي على الابيض الابيض. يا ولا ماشي يا الشاف ليالي؟ لا، ولكن خاصني نقيسهم بعدا نشوف كي غيجيوني. راجلك ذواق ما فيهاش. لا لا، صافي وليت كنثيق في الذوق ديالك. ياك؟ اه، زوين هذا. ايوا شتي. هاي هاي. صراحة les modèles اللي تيدخلوا سلطانه شوب صراحة غزالين لا. كاملين. واللي عجبني اكثر هو انك كتجيب ليا over. لا لا، انا عارف الذوق ديالك كيفاش داير، بالصحة والراحه. حتى بالنسبة للثمن راكي عارفه، هرس دك. عاوتاني. والله الا الاثمنه دايرين برومو. ايوا هذه ديال الخروج. شتي لون جديد هذا، قسما بالله بينات لك وجهك، الصحة والراحه. هي باش غادا نمشي. غزاله غادا تجيك. ولكن قسما بالله. واحدة اخرى شي ديال. كاينه حتى هذه الا بغيتي تخرجي بها، قالوا لي حتى هذه ديال الخروج. العائلة انا ها هي الخضراء، غنلبس الزرقاء وقولوا لي اين وحده. هذه فتحات لك وجهك. ياك؟ هذه فتحات لك وجهك. قولوا لي شوفي أين الاخرى. وحدة. هادشي همام السي مروان، كيما نقول. الصحة والراحه الشيء. شفتي خرجتي الفلوس بعدا. اللي ب 300 ولات ب 150 واللي ب 200 ولات ب 100. هرس دك ثمن الجمله، ثمن بالله. قولوا لي العائله، اختاروا معايا الخضراء ولا الزرقاء، وقولوا لي هذا واش نديرو الفوق ولا نديرو لتحت، واش نديرو بحال نشوف. هكا. انا دابا بديت كنقول الزرقاء، تبدل لي الراي في خبارك، والله الا تبدل لي الراي. او لا يتحزم لداخل. فيها القميص هذه ياك؟ Deux pièces. تبدل لي الراي، وليت كنقول الزرقاء. انا ثاني. صراحة كنعرف نختار الالوان. انتي وجهك ديال الالوان الفاتحة في خبارك، ما تبقايش تلبسي الالوان الغامقه، الالوان الفاتحة كتفتح لك وجهك. والله ما باقا انا نخرج نشري شي حاجه، كلشي غتجيبو. كلشي غنجيبو لك انا من القدام. هذا الاخضر الملكي يا لالا. دابا اش كيجي معايا، الفاتح ولا المغلوق؟ لا، هذا الاخضر الملكي كيجي مع الفاتح والمغلوق. هذا حاجة واعر. اش كاين الشاف ليالي؟ لوينات زوينين. كي جاتك صراحة. الخدمه؟ خدمة زوينه، ولكن راه كثرتي، رجتي بزاف. لا والله ما كان شي مكلف. بعدا. لا ماشي مكلف، اتمنى عندهم بروموات. وهذه اللي حصلتيها فيها الشاف ليالي، هذه. هذيك ال commande. هذه خلصتها من القلب ديال امي خديجه، قال لي راه déjà كومونديتيها وخليتيها ما زهزيتيهاش. وهذه تقديتيها بلا خباري. هذه هي اللي كنت باغا نمشي بها للفطور، ولكن انت فاجئتيني، جبتي لي وحده اخرين. هذه عزلتها انا. هذه ماشي انا اللي عزلتها. باش نمشيو بها للفطور اللي حنا معروضين ليه. وانت جبتي لي الخضر وجبتي لي الشيبي. لبسيها لبسيها. دابا انا حرت، ما عرفتش واش نحضر الفطور بهذه اللي كنت انا عازله ولا الخضراء ولا ديك الشيبيه اللي جبتي لي. لا لا، صراحة ذوقك ما زوين. عرفتش. غنشوف بعدا الكيمونو اللي خديت لماما، شوفوا حتى هو. Double XL. اه، بسم الله. عرفتي شنو فيها؟ شفت كيف ما في التصويره. شوف دابا هذا ما نعطيش لماما. شد شد شد، غادي يجيني البرد، كاينه الشتا. ياك؟ لبسي، راه double XL راه كبير عليك على بالي. ناضي، واي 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 واي، واو. السميطه ديالها ما نضمتو. خطير هذا cadeau. غزال. ديالو غادي نديره هنا ونضرب انا ومروان. ها انت الشيف ليلي، جمعي هذا الشيء، صلحيه، طويه، الصحة والراحة. اخبارك الشيف ليلي؟ كاين اللي كتجي عيب الراجل يتقدى لمراتو، والله العلي العظيم. وانا خويا غا شري لي. قسما، واش بصح عيب؟ واش بصح عيب الراجل يتقدى لمراتو الحوايج؟ بالعكس، المراة كتفرح فاش كيجي. وكنا صورنا داك الفيديو اللي فات، بزاف قالوا لي واش انت المراة اللي كتسيرك، كيفاش انت تقدى ليها؟ والله العلي العظيم قال لك عيب تقدى لمراتك الحوايج. انا غتهنيني انا من داك الدور، انا نبقى ندور ونقيس هنا. واش بصح ولا كنت كطنزي ليا؟ انا كنهضر معاك، انا كنقول رايي.